بسم الله الرحمن الرحيم والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى سيدنا. قبل اي حاجه تصلي على الحبيب. انت النهارده نازل بيها يا ابو محمد، نازل لكم مفاجات. مفاجات عباره عن ايه بقى يا ابو محمد؟ جايب لكم التابلو ابو خداديات. الناس كانت عايزه يا ابو محمد التابلو ابو خداديات، موجود بامر الله، وموجود النص بطانيه، وموجود التابلو الوشين. النهارده ابو محمد عامل لكم فيديو بامر الله ضرب نار، اعلى تشكيل ممكن تشوفوه النهارده بامر الله. مفيش حاجه مش هتبقى عند ابو محمد. يا ابو محمد موجود الاسلامي، موجود الاسلامي، موجود الساده الحفر، موجود الحفر الريزر. بامر الله ابو محمد اليومين اللي جايين دول هيوريكم شغل واسعار وخامات ضرب نار، ولا غلا الدولار ولا الاسعار. عشان ما تقولش عليكم انت ما تشوف انت كام تشتغل. فعل الجرس كلمه الكل وسمي الله. ابو محمد خش كده عشان ما تقولش الفيديو عليهم اكتر من كده. خش سمي الله. يلا يا حاج سمي الله وخش كده. يلا يا حاج خش سمي الله. يلا يلا يا عم خش يا حاج عمرو. الله ينور يا حاج عمرو. كده وسمي يلا. والله العظيم الناس بايته في الشارع. انا بايت ابو محمد اخويا اهو من الساعه كام يا ابو محمد وانت بره؟ 3 والله. عشان خاطر نجيب التشكيل الجامد ده. خش يا ابو محمد معايا واحده واحده معاك كده. صلاة النبي يا ابو محمد. انزل يا حاج كده وسمي الله. ورينا محمود قادر الطب وفرجنا على الجمال والحلاوه، وورينا التحف اللي عليه قماش دفايه. بسم الله. قادر يا محمود اهو. مين في جمالك؟ مين يا ابو محمد؟ ايه الجمال ده؟ بصوا كده والله العظيم كلمه تحف دي شويه بامر الله اعلى تشكيل هتشوفوه. يلا يا ابو محمد خش على اللي بعده. يلا يا حاج قادر كده. بصوا كده النهارده عشان الناس اللي بتتفرج معايا يا ابو محمد موجود ايه؟ تابلو وشين، تابلو بقى بخداديات، الطقم الكامل وش واحد، موجود النص بطانيه، موجود كل حاجه بامر الله. يلا يا حاج خش. يلا يا حاج خش. تعالى يا حاج خش بالصلاه على النبي على التشكيل والالوان والرسومات. الله اكبر الله اكبر. افرد كده. صلاة النبي. بسم الله ما شاء الله. ايه الجمال ده يا ابو محمد؟ الله اكبر. شايفين؟ والله العظيم تحفه التحف. الله اكبر. استنى كده يا ابو محمد بس والنبي اوريهم حاجه. اوريهم حاجه. بص ده كده بطانيه مش دي مش حفره. بصوا اهي حفره كانها مرسومه. الله اكبر يعني على الرسم وعلى الالوان. خش يا حاج يلا. كل ده يا ابو محمد التابلو الوشين عشان الناس تبقى عارفه معايا، واللايك الحلو والدعوه الحلوه ابن ام واختي. خش يا حاج يلا سمي الله. واحده واحده يا حاج. اسند وراك كده يا ابو محمد. خش يا حاج يلا. ليه كان عليه بقى؟ ماشي يلا افرد معايا. افرد معايا. زي ما انت. يلا براحتك بس براحتك. على الاقل من مهلك. انا عايز اللي يتفرج اكنه قاعد معايا. ارجع كده ارجع كده يا ابو محمد. هات لي كده. هات لي كده. الله اكبر. شايفين؟ بصوا بقى الحفره كمان مختلفه. الله اكبر. واحده واحده يا ابو محمد بس اوريهم بس. اوريهم الجمال والحلاوه والتحف ده اهي قماش دفايه اهو. ادي الشغل وادي الرسومات وادي الالوان. يلا يا حاج خش على اللي بعده. يلا حبيبي. موجود جميع الشغل بامر الله النهارده. الوان كلها كامله في التابلو الوشين. وراه يا حود. وراه يا حود. القى يا حود. لا عشان ينفرد وراك. حاسس اسبران اسبران. لا ما ده انا فرده. ده انا فرده. ماشي. لا كنت سبته تحت حتى عشان ما يقعش. ماشي. يلا ريح ايدك. افرد يا حاج يلا. افرد يلا يا حاج. صلاة النبي. الله اكبر. بسم الله ما شاء الله. ايه الجمال يا ابو محمد ده؟ ايه الحلاوه دي؟ اهو شايفين الجمال؟ بسم الله ما شاء الله. الحفرات مش نفس الحفرات. ايوه الحفره مختلفه والرسمه واللون وكل حاجه. خش على اللي بعده يا حاج يلا. عنوانك فين يا ابو محمد؟ عنواني قليوب البلد جنب اسم قليوب الجديد. مفيش بامر الله حاجه النهارده مش موجوده. صلاة النبي. هات يا حبيب اخوك. هات الكشميري. هات الجمال وهات الحلاوه. انت حضرتك ده براحتك. صلاة النبي. ارجع كده. الله اكبر. ايه يا عم الجمال ده؟ تعال عليا. ايه الجمال ده؟ اقسم بالله روحك. شايفين التحفه لقيته قماش دفايه؟ شايفين الجمال؟ شايفين الحلاوه؟ بصوا اهو انا مثبت اهو عشان اللي عايز حاجه ياخد الصوره سكرين شوت ويبعتها لنا اهو. بسم الله ما شاء الله. بصوا الحفره، بصوا الجمال، بصوا الحلاوه اهو. اظن بصوا انا اكن اللي بيتصور بتفرج اكنه قاعد معايا. اللايك الحلو والدعوه الحلوه اللي ماشيين بيها. يلا يا ابو محمد
الناس تقدر التعب واللايك الحلو والدعوه الحلوه اللي ماشيين بيها. النهارده بامر الله جميع الالوان وجميع الرسومات وجميع الشغل موجود باذن الله. حفر ريزر ماشي، نص بطانيه ماشي، طابلوه والشيم ماشي، ما فيش حاجه بامر الله مش موجوده عند ابو محمد. ده كافيه. رزق ربنا موجود. ارفع كده يا حاج. اعدل وسمي الله وعايزك. لا خش عليه كده. ايوه ماشي. تعالى تعالى هاني علي. تعالى عليا انا هنا. عليك يا محمود تعالى خش كده. تعالى كده. الكاميرا ظالمه الحاجه. الكاميرا ظالمه الحاجه. الله اكبر. افرد كده. ارجعوا يا محمد سنة عشان بس اعرف اجيبها في الكاميرا، اجيب الرسمه كامله في الكاميرا. شايفين؟ بصوا والله العظيم لوحه بامر الله تحفه التحف. يلا يا هنخش على اللي بعده. خش عشان انا بجريهم بالفيديو على قد ما اقدر. كل ده يا ابو محمد التابلول والشين. ورينا يا عم الجمال. ايه يا عم ده؟ الوانه ايه يا ابو محمد؟ رصاصي، نبيتشي، عسلي، بني، كشميري، كافيه، جميع الالوان بامر الله. ارفع بنشوف الرصاصي كده. ايه ده ايه يا عم الجمال ده؟ بس يا محمود ايه يا عم الجمال ده؟ ايه يا عم الحلاوه دي؟ ايه يا عم الحلاوه دي؟ ايه الجمال ده؟ استنى بس انا نازل اقعد لها من حلاوتها ومن جمالها. بسم الله ما شاء الله. شايفين؟ اهو والله العظيم لوحه بمعنى الكلمه. يا ابو محمد انت عمال تفخم في الحاجه؟ لا والله الكاميرا ظلماها. خش يا حاج يلا على اللي بعده. الكاميرا ظالمه الحاجه. ارفعها فوق يا ابو محمد. ارفع فوق يلا يا حاج. الكاميرا ظالمه الحاجه. يلا يا حاج خش على اللي بعده. الله ينور يا حاج عمرو. البني يا عم. البني ده ايوه ده. النهارده اهو بنزل لكم الشغل ترتيب الوان عشان مفيش لون بامر الله ناقص. يلا اهو. افرد يا عم. افرد يا عم كده واحده واحده كده وافرد. افرد واحده واحده. يلا واحده واحده يا حود. شايفين الجمال؟ شايفين الحلاوه؟ الله اكبر. اهي بص هي بتتكلم عن نفسها اهو. خش يا حاج يلا. انا عايزك توريه ظهره بس كده عشان الناس تبقى عارفه عن ايه وشين. لا اعدلها برضو اهو. ظهر اهو زي وش ده الوشين. الوش واحد بيبقى ظهر ابيض. يلا يا ابو محمد خش. عنوانك فين يا ابو محمد؟ عنوان قلوب البلد جنب اسم قلوب الجديد على نصية الشارع بتاعي مول نبع الخير. عشان اي حد جاي لي هتقول فين عنوان ابو. هتنزل لو جاي من على الدائري هتقول نزلة اليوب فودافون. هتيجي عند فودافون تقول اسم قلوب الجديد شارع اللي على نصيته مول نبع الخير. خش يا عم. ده رصاصي التايجر. ده رصاصي حاجه تانية برضو. رصاصي تايجر اهو. يلا يا حاج وريهم. وريهم يا عم الجمال. تعالى هاني. بسم الله ما شاء الله. الله اكبر عليك يا ابو محمد. وحياة النبي تصلي على النبي. شايفين الجمال؟ اهو. الله اكبر. الله اكبر. خش يا حاج على اللي بعده. ارفع يا محمود فوق. ارفعه فوق. ارفع فوق جنب الرصاص التاني. يلا يا حاج خش. كل ده يا ابو محمد كل ده التابلول والشين. يلا يا حاج عمرو. اديله يا حاج يلا. ادي العربيه اهو على الطبيعه وانا بصور لكم الشغل وهو بينزل زي ما معودكم كده. انت صورت الالوان كلها عشان ما تقولش عليهم الفيديو اكتر من كده. افرد كده يا محمود. افرد معايا. افرد ووريله. بسم الله ما شاء الله. شايفين الجمال؟ شايفين الحلاوه؟ ايه يا ابو محمد الجمال ده؟ ايه الحلاوه دي؟ الله اكبر. كده خلصت الوانه؟ يلا يا حاج. لسه يا باشا كشميري. طب هات لي بقى كشمير عشان ما تقولش الفيديو اكتر من كده. عشان نص بطانيه لسه ولسه الطابلوه بخداديات. الفيديو كده هيطول قوي. هصور لكم بقى الكشميري وارجع اصور لكم الايه؟ النص بطانيه. كده جميع الالوان يا ابو محمد موجوده. مفيش لون بامر الله مش موجود. الحاجه الوحيده اللي مش موجوده
بامر الله هي دعوه الصلاه على النبي. صلى على الحبيب. افرد كده يا حبيبي، افرد كده. اهو يا محمود، اهو يا محمود، اهو. بسم الله ما شاء الله، الله اكبر، الله اكبر يا ابو محمد على الجمال والحلاوه وعلى التحف اللي على هيئه قماش دفايه. يلا يا حاج خش على اللي بعده بقى. هجري لكم بقى بالفيديو. خش لي بقى لو هتعرف تخش نص بطانيه خش لي، لو مش كده نزل بقى. ايه تمام. نص بطانيه يا اسطى عمرو. طيب ماشي، هاتوا يلا عشان نبقى خلصنا لهم التابلو. بص يا حاج، خد ده بالمره بقى. هات شحون. طب هات ده زي ما انت يا حود اعدل معايا. فخش كده، تعالى كده قدام الكشاف. بس يا حاج. يلا يا حاج خش على اللي بعده. يلا خش يا محمود. اهو شايفين؟ يلا يا حاج خش يا حاج بسم الله. يلا يلا يا حاج خش بقى سمي الله كده. هات لي نص بطانيه يلا. تعالى يا ابو محمد، عايزك تجري لي شويه عشان الفيديو ما يطولش اكتر من كده. افرد لي يا محمود كده بسرعه عشان الناس تبقى عارفه ان دي نص بطانيه. اوعى كده، اوعى كده، اوعى كده. بسم الله ما شاء الله. بص الصوره، بص الجمال، بص الحلاوه. خش على اللي بعده يلا. معلش اجروا لي شويه عشان الفيديو كده طول قوي. عايزك تفرد لي بقى البجعه دي كده بجمالها بحلاوتها، رسمه الفلامينكو. حاسب وشه. انزل يا حاج يلا. كل ده يا ابو محمد النص بطانيه. ابو محمد مفيش حاجه، لا عادل الرسم يا حاج يلا. مفيش حاجه النهارده بامر الله مش موجوده. ايوه كده. والله العظيم بنجري على قد ما نقدر. بسم الله ما شاء الله، الله اكبر، الله اكبر على الجمال والحلاوه. ايه دي يا ابو محمد؟ دي نص بطانيه. شايفين الجمال، شايفين الحلاوه، شايفين التحفه ايه قماش دفايه. بصوا الله اكبر. يلا يا حاج خش اهو. على قد ما اقدر بقى اجيب لكم الفيديو شويه. يلا يا حاج شكل يا حاج عمرو والنبي عشان الفيديو والنبي. الدعوه الحلوه كده. الله يكرم الحاج عمرو. يلا افرد يا حاج يلا سمي الله. بسم الله. اهو بصوا والله العظيم الكاميرا ظالمه الحاجه يا ابو محمد. الله اكبر. يلا يا حاج خش على اللي بعده. اظبط يا محمود الاول. ماشي يا ابو محمد. يلا خش يا حاج. الله ينور يا عمور. نزل وافرد يا ابو محمد. يلا معلش الناس تقدر تعبنا والله العظيم ضغطهم ضغطه وهو بايت في الشارع والله عشان الشغل ده. اول ما الحاويات دخلت. الله اكبر، الله اكبر، بسم الله ما شاء الله. يا ابو محمد انا ملاحظ ان انت عمال تفخم في الحاجه والله العظيم هي بتتكلم عن نفسها. يلا يا حاج خش. انا مهما اوصف لكم الحاجه على الطبيعه احسن من كده مليون مره. يلا يا حاج خش. افرد يا حاج. بسم الله ما شاء الله. يلا ايه الجمال؟ اهو ايه الجمال دي؟ اهو. بص كده، بص كده، بص كده، بص كده، بص لمعتها، بص حفرتها، بص نقشتها، بص سعرها. يا خبر ابيض. يلا يا ابو محمد خش. كام لون معاك يا ابو محمد؟ لا الحمد لله موجود كتير. هذا اللي هحتاجك يا عم. يلا يا حاج هات لي. مفيش رسمه ما تجيبهاش يا حاج عمرو والنبي عشان ما تقعدش الفيديو عليهم. انزل يا حاج، انزل. بعد كده بعد الرسم معلش ايه رايك؟ افرد كده. صل على النبي. بسم الله ما شاء الله. ادي اللون التاني بتاعه اهو، الجنزاني في رصاص البني. الله اكبر. يلا يا حاج خش على اللي بعده. ضغطهم ضغطه وبيجروا عشان يطلعوا لكم جميع الالوان والرسومات. الله اكبر. هات لي اللون الاحمر يا حاج عمرو والنبي. الاحمر النص بطانيه ده. ايوه ده يا حاج عمرو. وريني يا عم.
وريني يا عم الجمال ده يا عم. قادر قادر يا محمود، قادر يا محمود، قادر. انا مش عايز الفيديو يطول عليهم اكتر من كده، ما كنتش موريهم الجمال والحلاوه ده. ايه ده يا ابو محمد؟ بالراحه هنا يا ابو محمد شويه على الجمال ده يا ابو محمد. الله اكبر. خش على اللي بعده يلا يا حود. هات لي الرسمه الاخيره دي عشان اخش لهم بعد كده على الطابلوه بخداديات. شايفين اهو، والله العظيم انا على قد ما اقدر بجري بالفيديو وهما بيجروا معايا. بس هنعمل ايه؟ انا عشان خاطر اعرف اصور لكم كل حاجه. بسم الله ما شاء الله. عشان اصلا اصور لكم الشغل ده محتاج حلقتين ثلاثه. قاعد يا حاج يلا. قاعد الرسمه مش معدوله. تعال يا ابو محمد انت كده وانا اجي لك اليمه الثانيه. افرد وريهم، وعلى الجمال ده وريهم اهو. اهو بسم الله ما شاء الله. الله اكبر. هجري لكم بقى بالفيديو شويه. خش يا حاج هجري لكم بالفيديو شويه عشان اوريكم الايه. ادي الاسلامي بردك اهو، وادي الساده اهو. عشان بسم الله. خش بقى وهات لي الطقم محمود. وراه محمود عشان ايه؟ مفيش وقت اكتر من كده. خش يا ابو محمد. خش. افرد لي بقى الطبلة بخداديات. ورينا الخداديه فين والمفرش فين. ادي يا محمود. مش ده يا محمود. هات لي الطقم من اوله يا محمود. يلا يا جدعان عشان مفيش وقت، مش هطول اكتر من كده. ده ايه يا ابو محمد؟ ده الطقم. اعدل بقى يا ابو محمد. اعدل يا حاج. لا خلاص يا حاج اهو. يلا اعدل المفرش. روح استنى كده يا جدعان. اهو يا حاج. بصوا كده بسم الله ما شاء الله. بصوا افرد كده يا محمود اهو. ده المفرش ماشي اهو. بسم الله ما شاء الله عشان الناس تبقى عارفه. ارجع لي بقى هات لي الخداديات اهي يا ابو محمد. خش عليك انت بقى هات الخداديات يلا. ايوه اهي. ارجع بقى اهو. بسم الله ما شاء الله. هي دي الخداديات. طب اقول لكم اهي هو معروض اهو طقم عشان على الطبيعه وانا بتكلم يبقى معروض طقم. يلا يا حاج خش على اللي بعده. ادي الكشميري. خش يا حاج على اللي بعده يلا. وهات لي الجنزاني. الطقم عباره عن ايه يا ابو محمد؟ كشميري ورصاصي وجنزاري وبني وعسلي. كام لون؟ 6 الوان. افرد يا حبيبي يلا. وخدوا بالكم كل رسمه يعني برسمه شكل بطابلوه شكل اهو. بسم الله ما شاء الله. الشغل يا جماعه اللي عايز قطعي منه موجود عشان نسيت اقول في اول الفيديو اهو. بسم الله ما شاء الله. خش يا حاج كده. هات لي كده الخداديات. هات يا ابو محمد. خش يا ابو محمد. هاتوا الخداديات اهي اهي. شايفين رسمتها؟ شايفين شكلها؟ شايفين هيئتها؟ شايفين الجمال؟ الله اكبر. خش على اللي بعده يلا يا حاج. اعدل يا حاج يلا. يلا يا حاج خش. تعالى يلا. خش يلا يا حاج. هات لي الكشميري كده. ده مش كشميري، ده النبيتي. هات لي النبيتي. احنا صورنا في الاول الكشميري. افرد كده. سمي الله وافرد كده. يلا واحده. اللي عايز قطاعي من الطقم عشان الناس كانت عايزه قطاعي مش لازم اصور في المحل، موجود اهو. يلا يا ابو محمد. بس يا ابو محمد اطلع بقى كده. هات لي المفرش الاول ونوريهم الخداديات. مفرش اهو. بسم الله ما شاء الله. الله اكبر. الله اكبر. خش يا حاج على الخداديات يلا اهو. بسم الله ما شاء الله. وادي الخداديات بتاعته. طب بعد اذنك بقى يا ابو محمد اقلبوا لي كده عشان اعرف الناس ان هو محدد. نوريهم التحديد بتاعه. طلع كده. افرج يا حاج يلا ورينا التحديده. تحديد الخداديات اهو. بصوا الخط اهو. ارفع كده اهو. خط واضح اهو. العلامه اهو. ده ظهره. الرسمه متحدده. المفرش لوحده، خداديات لوحده. خش يا حاج يلا على اللي بعده. يلا يا حاج. خش يا حاج يلا. يلا يا حاج خش. افرد كده يا ابو محمد. ورينا الزيت كده بجماله وحلاوته. الله اكبر. افرد بقى يا حود. افرد يا حود. وريهم. بسم الله ما شاء الله. الله اكبر. ايه الجمال ده؟ يا ابو محمد؟ شايفين الجمال؟ والله العظيم الكاميرا ظالمه الحاجه. وري الخداديات كده يا ابو محمود. يلا عشان ما تقولش عليهم اكتر من كده. انا فيديو عمال يطول عليهم وانا مش عايز اقول اكتر من كده. يلا خش يا حاج. سمي الله اللي بعد. ده رابع. فاضل لك لونين. طب يلا يا حاج خش النبي يا ابو محمد كده. معلش انا ضغطكم شويه. يلا اجري يا حاج اجري. لايك الحلو والدعوه الحلوه. يلا خش يا حاج.
يلا يا حاج، واحده واحده كده افرد يا ابو محمد يلا. والله العظيم بص انا يعني عمالين يجروا عشان يوروا لكم الحاجه. عدي ده ده. يلا يلا يا حاج خش، خش وريهم، ده انت ليك مزاج بقى تفرجوا يا محمود. بس يلا يا حود افرد كده المفرش، ورينا الجمال، ورينا الحلاوه. الله اكبر الله اكبر. ايه يا ابو محمد الجمال ده يا ابو محمد؟ اهو هات لي بقى خدياته. خش يا حود عليك. يلا يا حاج ورينا كده. يلا فاضل لنا لون بالصلاه على النبي اهو. شايفين خدوديه عامله ازاي؟ شايفين الجمال؟ شايفين الحلاوه؟ موجود منه قطاع يا محمد، موجود منه قطاع. يلا يا حاج، اللي عايز تابلو موجود، اللي عايز نص بطانيه موجود، اللي عايز حفر موجود، حفر ساده ماشي، مطبوع ماشي، اسلامي ماشي. ايه يا ابو محمد انت قلبك ما بيوجعكش؟ انا على قد ما اقدر والله العظيم ببقى احاول اوفر لكم كل حاجه. ده اخر لون معانا؟ ده يا باشا معاك ايه تاني؟ يلا بني. البني صحيح. يلا يلا مش عايز حاجه النهارده لما تكون متصوره له. ورينا يلا يا محمود. يلا يلا النبي يا جماعه عشان مش عايز اطول اكتر من كده. عايز خدادياته اهو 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 اهو. شايفين الجمال؟ شايفين الحلاوه؟ بسم الله ما شاء الله الله اكبر. يا محمد الجمال ده هات لي المفرش بتاعه. ادي الطقم، الناس عايزه الطقم موجود. الطقم النهارده ابو محمد نزل لكم بكل حاجه بامر الله. خش على بعضه يلا يا ابو محمد. صلاة النبي. سيبه دلوقتي، سيبه في الارض حتى يا ابو محمد وقت البن. هقول لك اهو في ثانيه. اه والله العظيم بصوا، والله انا بجري بالفيديو وعشان خاطر اعرف اصور لكم. يلا يا حاج خش. اخر لون معانا اهو. طب ما تقول لنا الوان كده يا ابو محمد. نبيتي، بني، كافيه، عسلي، كشميري، جنزاري. اللي بعد منه مفيش كلام تاني. افرد لي كده، افرد لي وريني، افرد بقى الاتنين كده يا ابو محمد مع بعض. الله اكبر. شايفين الطقم اهو اهو. بصوا الجمال، بصوا الحلاوه اهو. حسن الختام، الجمال والحلاوه. ما تيجي كده يا ابو محمد كده، امسكني كده، امسك كده عشان نختم بقى، ما تطولش عليهم اكتر من كده. ارفع يا محمود. هاتني كده يا حاج، افرد يا حاج، افرد وريهم. جاي معاك يا ابو محمد؟ صلاة النبي. طب هاتني انا بقى كده عشان نختم. الناس بقى النهارده تقدر تعبنا يا ابو محمد. موجود ايه عندك في مخزنك؟ بامر الله موجود حفر ريزر، اسلامي، حفر ساده، نص بطانيه، طابلو وشين، الطقم ابو خداديات، موجود كل حاجه. عنوانك فين يا ابو محمد؟ هاتني يا ابو محمد عشان اختم عليهم. هات كده. عنوانك فين؟ عنوان قلوب البلد جنب اسم قلوب الجديد، على باب الشارع عندي مول نبع الخير. انا في نص الشارع. موجود شحن، موجود شحن جميع محافظات مصر. هنتواصل معاك ازاي؟ رقم اللي يظهر معاكم على الشاشه 0100 57 91 304. الرقم الثاني 0100 57 38 049. ده واتس وفون. موجود شحن جميع المحافظات، واي حد عايز يشرفنا على دماغنا. موجود قطاعي، موجود قطاعي من جميع الشغل. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.